السلام عليكم les DZ، كيف حالكم؟ J'espère que vous allez bien وفي صحة جيدة. مباشرة من مدينة سيدي بلعباس، والطقس مسمش، درجة الحرارة مرتفعة. السلام عليكم les DZ، روح نقول لهم ايه. السلام عليكم les DZ. السلام عليكم زيزاتي محمد فازوزايا وصحتها مباشرة من مدينة سيدي والطقس مشمس. درجة الحرارة مرتفعة ولا منخفضة؟ منخفضة. جد مرتفعة. جد مرتفعة. لا عندك وراش مرتفعة اليوم. الحالة vraiment شباب les DZ. نروحو منا نطلعو منا. الحال راه vraiment شباب اليوم، راه c'est vrai السمش شوية حارة دروك، mais رانا نتمشى، بصح كي تمشى في الظل برد الحال. شوف ما شاء الله الورود وكلش. قلت لكم الحال vraiment تحس بشوية تاع شوية تاع برد الحال، راك فاهم، شوية شوية تاع برد الحال، mieux que rien، راك فاهم. كثرنا الحمان هذيك la semaine اللي فاتت، واليوم c'est le 1er mai، عيد العمال. بمناسبة عيد العمال يقولوا يا توفيق نتوجه نتقدم بحارة أنا وتوفيق بحارة تهاني لكل العمال الجزائريون وكل العمال العالم. ياك توفيق، ياك كيما نهار هذه اليوم 1er mai، نهار férié اليوم. شوف شوف الفراشة، شوف شوف الفراشة وجات لعندك توفيق، صح؟ لا جات لعندك، ها ها شوف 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 صح، شوف شوف. اليوم férié، اليوم le 1er mai، الناس donc ما تخدم صريحه كيما الجمعة السبت، مش كيما الجمعة، كيما السبت، كيما نقولوا حنا ال week-end، راك فاهم حاجة كيفاه. donc كاع الناس دير la grasse matinée، وحنا on fait partie من هادو les gens. هذا وين نضنا الساعة touché، donc نقول لكم شحال راها الساعة les DZ. ها هي راه 11 غير ربع، راك تشوف ما نضناش بكري. البارح انا ما رقدتش بكري، البارح ما رقدتش حتى 3:30 تاع الصباح، مانيش عارف علاش، واش يجيني الرقاد. غادي نجبدو شوية، نمشيو شوية في الظل هنايا. قلت لكم ما راناش نرقدو بكري. توفيق رقد صح، رقد توفيق 12 ولا، mais انا ما رقدتش بكري، هو واخته رقدوا بكري، وانا قعدت نايض حتى 3:30. Connecté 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 connecté، هذا تيك توك، هذا شوية live، هذا منا، هذا يوتيوب، هذا كذا، هذا منا، ما عبيش بها تلقيتها 3:30 تاع الصباح. هذه هي. Donc c'est pour ça ما نضناش بكري. هذا وين نوضنا، هبطناها بتدويشه. واليوم rien de spécial les DZ. اليوم بالك ما غادي من هذا الفيديو ما غاديش نزيدو نشارك، ماشي ما راناش غادي زعما ما عندناش حاجة رانا غادي spécialement ليها. غادي نشربوا قهوة، بالك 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 c'est pas sûr. بغيت نهود parce que من داك راني داخلها غير les salades كيما شفتوا، سلايط سلايط سلايط. بغيت نشري شوية تاع الزيتون، انا je préfère نروح نشري على خونا امين، mais امين خونا تاع 400 مانيش عارف حشيه، على بالي je suis sûr et certain كون نروح l'après-midi نلقاها حال ما، بصح الصباح كيما دروك 11 مانيش عارف. ايا دوك نتقهوى هنا كيما مداري، نديرو في وحده كابس هنايا انا وتوفيق. وايدن قال لك ايدن، قالت لك وحده، قالت لك البارح في commentaire، قالت لك normalement يعرضوك في ايدن، يعرضوك. موت عليك ايدن. سمعت موت عليك ايدن، موت عليك ايدن. قلت لكم شنو كنا نهضروا، والله لا نسيت. قلت لكم rien de spécial، غادي نتقهووا حنا ثاني في خاطرنا، نهار تاع ال repos اليوم، قهوة. بالك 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 نهودو سي الجيلالي، c'est pas sûr. نطلعو نشرو عليه شوية تاع الزيتون عند، parce que امين عنده الزيتون كاين كيما تبغي تاع الدار، ويقلشك فاهم، ويقول لك هذا مليح، هذا ما فيش بوطاس، هذا منا la plupart تاع الزيتون تاعه ما شاء الله زعما في حق. واه alors بغيت نشري من داك راني غير des salades صافي، من داك راني غير les سلايط. واه شتا من داك راني غير سلايط سلايط. Donc je préfère نشري على امين. بصح من الصباح je pense pas que حال، مانيش عارف. طلق شوية كراعك نتمشى شوية fonce توفيق الصباح، je sais pas. Si على بالي بلي حاب 400 ولا sinon الجمعه، mais هاد الخطرة ما راه كيما شفتو ما روحناش المقبره. حنا شرينا، كانوا في تيتي كان خاصهم كيقولوا له الماكلة تاع طويرات، donc ما نقدرش نسمحوا في طويرات، نجيبوهم مساكن نسمحوا فيهم، donc on était obligé نروحو سوق طويرات. Toujours boulevard تاع la Macta نتقهوو، لقينا بلاصتنا هنايا. حموان هكاك انا حسبت قلت لكم ما كانش حموان بزاف، راه 22 degrés، mais là راه vraiment راه حموان. انا كنت نمشي في سميشه حامية، بغيت نفوتكم منا شوية، شوفوا بعدا منا هادو les villas منا، شوف كي شابين تاع بولفار تاع la Macta هنايا. راه المسجد انا وين نصلي، عمر بن الخطاب. بغيت نوريكم شوية les villas منا اللي ما يعرفوش مدينة سيدي بلعباس، هكاك باش تشوفوا شوية l'endroit ورانا كل صباح. شوف انا كل صباح نقضى بهذا الطريق، هذه صباح في هذا الطريق، راه بولفار تاع la Macta. شوفوا شوية كاين هذا كيبيع les fleurs، هذا قلت لكم كل يوم صباح يحل، صباح 7 تاع الصباح راه حال. هكا بغيت نبارطاجي معكم هذا bon منا ندورو، بغينا نوريكم شوية. شنو قلتي تشوفيه؟ سبيدر مان. سبيدر مان؟ سبيدر مان. راه château espagnol منا يبان مور ال bâtiment Prado. Voilà هيا روح هيا، يقول فيها قهوة، راهم باراسولات. هيا رجعونا، انا غادي نرجعونا، فاهم ولا كيفاه؟ Paradis Plage تاعنا هذه هي. شو الحمامة؟ هاي لقينا نديكومبريسو. عيط لي البارح صاحبي تاع تيبازا، المهم خليها لكم surprise. عيط لي خويا تاع تيبا، هو الغالي مسكين والله العظيم، راجل زين franchement les hommes خويا. شفتو نهار هذاك النهار كنا في العاصمة، وكي شافني في العاصمة جا من تيبازا وتلاقينا وتعشينا ensemble. شوف الناس كيفاش les hommes والله. تحياتي الخالصة اليك خويا ياسين، والله المحبة تاع انترنت وتعرفنا في اليوتيوب وخرج لي واحد الخصلات خويا والله ما ننساهم لا ياسين خونا، والله ياسين خويا تحياتي الخالصة اليك. ريحوا خاي السمشه هنا، ريحوا مليا لك. السلام عليكم، فتحيت مع الخير دير تحية لاباس. اروح توفيق، ما كاش نبقاو في بالي هنا. لا خير اروح اروح. توفيق رحم لي يا رب. توفيق شوف بلا محاينة قهوة أول عام ماي، داك اليوم ال premier mai، الناس كاع مريحة، راك فاهم نفسك كيفاه، donc c'est normal. Oui شفنا ال serveur بشحال شفنا وما شفناش مع توفيق. Voilà وقت الكابس مغربية، رشة تاع سكر. شنو الحس؟ حس عرسنا توفيق، عرسنا ولد عمي، عودو حس زدوها زعتر، اي زعتر. Voilà استحافظوا على السكر، استحافظوا على dessert. واه انت معليش تاكل السكر هذاك الصغير تاعي، اللي نهضر على الشوابين كيما انا، هما اللي راهم استحافظوا. اوه خلا دار والديها صغل كراعة كاع ما صغل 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 خلا دار والديها ازكازا مكاش. هذا هو فولفيك تاعنا، تشوف شابه c'est la meilleure خير من هذا. شوف انا كيجيبوا لي لاله خديجة ما يجيبوليش eau Vitale، خويا هنا راه عطينا eau Vitale، شوف اميراش عاطينا، parce que انا اكزيجي عطيني، انا je suis client وكي نجي عندهم نقول لهم خوتي عطوني لاله خديجة ما نشربش eau Vitale. ها eau Vitale غير من تحت ما كلش كاين، كي تكون كاين لاله خديجة c'est la meilleure.